الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وإخوانه من النبيين والمرسلين والصديقين والشهداء والصالحين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رئيس الندوة ورئيس الجلسة سيدي ومولاي معالي الشيخ عبد الله بن بي، وفخامة نائب الرئيس نيجيريا، وأخي دكتور محمد عبد الكريم العيسى أمين العام رابطة العالم الإسلامية، سادة الحاضرين، أصحاب العلم، أصحاب السيادة، أصحاب الفخامة، الأخوات والإخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية أهني رئيس المنتدى معالي الشيخ عبد الله بن بي وحكومة وقيادة دولة الإمارات العربية المتحدة على رعاية الملتقى السنوي السادس بعنوان دور الأديان في تعزيز التسامح من الإمكان إلى الإلزام. ويوقد هذا الملتقى الهام في وقت مهم جداً، لأن هذا الملتقى لاستكمال جهود تنمية لقرار دولة الإمارات باعتبار هذا السنة عام التسامح، وخصوصاً نيابة عن دولة رئيس الوزراء السيد عمران خان وحكومة باكستان وشعب باكستان. أقدم التحيات الطيبة لمعالي الشيخ عبد الله بن بي ورفقائه وزملائه وسادة الحضور، وخصوصاً لقيادة الرشيدة دولة الإمارات العربية المتحدة. سيدي وسادتي، في الحقيقة العالم بأسرها كان في سدد واحتياج وضرورة أن يدرك ويفهم معاني ومطالب التسامح من جديد. الفهم والإدراك ناشئاً من تحقيق وتدقيق على حسب أمر الواقع في عالمنا هذا، وهذا يشمل كل أنواع التسامح، سواء كانت التسامح الديني أو السياسي أو الفكري أو الثقافي أو غيره. فقد بدأ هذا المنتدى جهوده المبارك للتعرف والإفهام عن حقيقة التسامح، وقد يعترف به الآن العلماء والأكاديميين والمثقفين والسياسيين من أديان مختلفة وعناصر متفرقة وثقافات متلونة، وكلنا نعترف بصرف النظر عن اختلاف الجنس أو اللون أو العنصر أو الديانة أو المعتقد. ممكن لنا أن نقول أن تحت مظلة هذه المنتدى وكذلك منتديات أخرى لرابطة العالم الإسلامي جهود كبير في نفس الموضوع ونفس العنوان. قد بدأنا سفر التسامح وعبرنا
مرحلة الإمكان، والآن نحن باحتياج أن ندخل مرحلة الإلزام. وكما أننا نعرف أن قبل سنوات في ماضي الأقرب كان من المشكل أن نتكلم حول هذا الموضوع لحساسية هذا الموضوع في بعض المجتمعات الإسلامية والعربية، وهذا الحساسية ما كان من دليل، بل كان من زيغ الفكر وتعبير الدين بطريق خاطئة، والعنف والغلو والتطرف والمنهج الغير السديد. سيدي وسادتي، التسامح من آثاره الرحمة واللين والهدوء والأمن والسلام، وضد التسامح آثاره الكراهة والتعصب والبغضاء والتشدد، وكل هذه الصفات منكر وشنيع جدا، خصوصا إذا ما كان تحت ستار الدين أو باسم العقيدة أو تحت كساء المذهب. فالدين أي دين كان، والإسلام أو اليهودية أو المسيحية أو غيره، لا يأمر بالبغضاء والتعصب. كل دين أو وحي ينتمي إلى السماء فلا تأمر إلا بالخير والمحبة والمودة والحق والصلاح. دين الإسلام من وجهة نظره يعترف بوجود الغير وحق التعايش والحياة والسلام لهذا الغير، هذا الغير سواء كان فرداً أو جماعة أو شعباً. قال الله سبحانه وتعالى: ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين. وكذلك قول الله تعالى: وجعلناكم شعوباً وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فالغاية من اختلاف الناس إلى شعوب وقبائل وتنوعهم إلى ثقافات وعنصريات ومدنيات إنما هو التعارف لا التناكر، إنما هو التعايش لا الاقتتال، إنما هو التوافق والتعاون لا التطاحن، وإنما هي التكامل لا التعارض. وأحياناً أقول مباني الكنائس بجنب وجوار مباني المساجد في أحياء القاهرة أو بيروت أو دمشق أو بغداد ليس بعار. كنيسة بجواره مسجد، هذا ليس بعار، وهذا ليس باللوم، وهذا ليس بالضعف لمجتمعاتنا، بل هي مفخرة وعزة وقوة وعلامة حرية الفكر وعلامة حرية الدين والعقيدة. سيدي شيخنا الجليل، باكستان إن شاء الله تعالى موافق ويرافق وبجنب حسب فكرتكم إن شاء الله تعالى. وقبل شهر حكومة باكستان بأمر دولة رئيس الوزراء ورعايته الخاصة فتحنا معبر كرتاربور. كرتاربور قرية بحدود الهند، وهناك معبد السيخ، مؤسس مذهب السيخ بابا غورو نانك توفي ها هنا. ومن زمان، من 73 سنة السيخ في الهند يعني يأتوا إلى الحدود، ومن 3 كيلو من الحدود وهم ينظرون بالنظارات إلى هذا المعبد
ويعبدون ها هنا. الآن في الشهر الماضي فتحنا هذا المعبر وسوينا هذا المعبد من جديد، وتعرف ونعرف أزمة باكستان والهند، ولكن كل شخص يجي إلى هذا المعبد يجي صباحاً ويرجع مساءً بدون تأشيرة وبدون جواز السفر. هذا هو مثال الجديد للتسامح الديني. أقول في الآخر، الآن لنرسل رسالة من هذا المؤتمر ومن هذا الحفل، هو احترام الدين ومقدسات الدين، وأن يكون حوار مفتوح بين مختلف العقائد والأديان. والحوار معناه يقول شخص فكر واحد ويسمعه آخر، يسمعه بالصبر والأخلاق الحسنة والوقار والسكينة، وبعد إذن يقول آخر ويسمعه هذا الأول بنفس الطريقة بنفس النمط. ونرسل هذا الرسالة لا فقط في هذا الفندق أو في أبو ظبي، هذا الرسالة نرسله من كنيسة، من مسجد، إلى عامة الناس. وفي الآخر ألا نكره أحد في الدين، لأن الدين حتى وظيفة الرسول صلى الله عليه وسلم هو الإبلاغ والبلاغ، ما في إكراه في الدين أن تغير دين أحد بالكره وبالجبر. سيدي مولاي، مرة أخرى أشيد بجهود معالي الشيخ عبد الله بن بية للإنسانية وتقديم صورة صحيحة للإسلام في العالم، ونشكر سمو الشيخ عبد الله بن زايد آل النهيان على رعاية هذا الملتقى، وأدعو الله لدولة الإمارات العربية المتحدة كل التقدم والازدهار تحت قيادة سمو الشيخ خليفة بن زايد آل النهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة، وسمو ولي العهد محمد بن زايد النهيان. وأيضا أدعو بحضور العلماء لصحة معالي الشيخ عبد الله بن بية بطول العمر والصحة الكاملة وجهوده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.